ولا حركة والله بوظكم كلكم. اهلا، سلم حالك. قدامي قدامي، امشي، ارمي سلاحك. سلمني حالك كلك على بعضك، وكلك على بعضك حلو. والأحلى الغزل بعيونك، تزعل أو ترضى حلو. شوك بعين اللي حسدونك، وجهك حلو، شعرك حلو، طولك حلو، كلك على بعضك على بعضك على بعضك حلو. ولا لحظة بالله، هذا عرفتوا؟ هذا بدك، هذا شو اسمه اللي بخوس بدك؟ يا جماعة ما بدي المسدس، انتوا اعطوني الشنطة وخلوني اروح. بدك الشنطة؟ للشنطة نصف. أنا تارك المدرسة. ولا شو بتقرا ولا؟ لا نصاب، إذا تارك المدرسة شو بدك بالشنطة؟ يا يمكن جماعة. هذا عرفت كيف؟ خلاص ولا ما احكي، خلاص. يمكن بده محو أمي. يا جماعة خلوني اروح، ما بقى عيدها. يلا حيط حيط، الله معك، مع السلامة. خلينا نرجينا وشها. الله على بوزك. فين بالله كلمة؟ يا مو طيبة كعكة. لأنه بدها حليب. يا عمي لك ليش هيك صاير وشك مثل قفص الصرماي؟ شو صاير يا شباب؟ يا ويلي يا شباب، شو صاير؟ زلزال؟ لك شو زلزال؟ بس زلزال انت الثاني، هسه وقت الزلازل. يا حبمبم، شو صاير بالبيت؟ احنا بحلم ولا بعلم؟ اكيد هاي شغايل داني. شو داني؟ هذا فادي التاترة عامل اي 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 شو يا زلمة؟ يا شباب خلصت فحص. يا جماعة حلمت لكم حلم امبارح بداني رشاشات وقنابل ومسدسات. يا عمي وانا حلمت نفس الحلم. ولا كمان. وهلا ليه بالعلامة شفت كعكي. كعكي. يقول لك كعكي. وينه داني؟ داني! انا نايم هون على السيفة يا شباب. لك شو هالمزحات تبعكم؟ مين حاططني هون على السيفة؟ شو شو صاير يا شباب؟ انتو شو عاملين؟ يعني هذا مزحها. بتعرفوا هلا شو بدنا؟ بدنا 4 ايام لحتى نرتب الوضع. بالله يا حبيبي هذا اللي كان ناقص. تعالوا نسأل الجيران بلكي بس عنا. يا زلمة شو بس عنا؟ اكيد مقطوعة بكل البناية، دقيقة نتصل. ام فارس، ام فارس. قديش رقمها لام فارس؟ 6 1 4 2 4. سدوا سدوا لبوزك. ها اجت. الكهرباء اجت، بس التليفون راح يضل مقطوع. يضل مقطوع؟ شو هالشغلة يعني؟ مين انتو؟ كيف جيتوا؟ ولا داني هذا هو جني. ولا همسة ولا صوت، كله ايده لفوق. هيك منيح يا عمي؟ قلنا بلا صوت. ماشي. جيبوا لي الشنطة بكل هدوء وبدون أي صوت، بسرعة. بالله يا عم الجني أنا ما عندي شنطة، باخذ كتبي بإيدي. عم تجدبوها ما هيك؟ طلعوا الشنتاية بكل هدوء. أي شنطة؟ عم تغشموا حالكم ما هيك؟ أنت لمين أعطيت الشنطة؟ لهالسنفور هداك. فوت جيبها فوت. وين الشنطة؟ الشنطة، الشنطة، وين الشنطة؟ يا أخي أعطيه الشنطة يا عمي. ديني ديني يا ديني. إيه لا تصفن كثير، الشنطة معك ولا مو معك؟ ما معي معي. إيه يلا يلا فوت جيبها، وما بدي لعي كثير. خلص لا تخاف رح جيبها. لا تكثر لعي كثير مع المعلم. لا خلصنا ولاك، المعلم معه وقت، وقته غالي. فوت جيب الشنطة وخلصنا. ماشي ماشي، خبيها رح جيبها. يلا تحرك. ايدك لفوق. فادي قولك بيقتلونا؟ لك شو بس بيقتلونا؟ شوف ما شاء الله حولهم مثل التور. خلاص ولا؟ ايه بالله خلص يا عمي خلاص. ما لقيتها. شو ما لقيتها؟ لكن وينها؟ هو الحقيقة أنا خبيتها، بس ما عم بتذكر وين خبيتها. مشان الله يا شباب، مشان الله ساعدوني، حدا يتذكر وين خبيتها. عفوا يا استاذ، عفوا يا استاذ. حبيبي داني، تذكر خبيتك، تذكر خبيتك، خبيتك. شكرا يا استاذ. وحياة امك يا داني تذكر وين خبيتها. اخ لو رحت على الضيعة احسن لي. بلا صوت ولا، ما بدي همسة، ما بدي حرف، ما بدي حركة، والا والله فضي المسدس براسه. خلص تذكرت، يمكن بالغرفة جوا، ما هي فوت جيبها بسرعة. لك وينك؟ نعم. رجع لورا. تشرب قريس؟ خلاص. لا خفها شوي ولا؟ معلم؟ نعم. هالولد صار بترباية، اسمح لي ربيه شوي. بسرعة بلش يغني. تعال. لعبنا كثير وهلا صار وقت الجد. الشنطة وينها؟ لك وين الشنطة؟ احكي. أنا خبيت الشنطة بس ما عم بتذكر وين حطيتها. ما عم بتذكر وين حطيتها؟ خبيتها وما عم بتذكر وينها. ليك ولا بلش ينتفخ قلبي منك. ها يا بتتذكر وين الشنطة حطيتها، يا اما قسما بالله بربيكم على طريقتي. سمعت وياه ولا كانوا قوي، وهذا وبحياة بيي وهذا معنا ورهين. كيف بيعصوا في هذا؟ السبطاني. السبطاني. لك أوس. استاذ كيف بيعصوا في هذا؟ شو؟ لا. وينك؟ لك صار لي شيء؟ بحياة بحياة بيك، بحياة بيك يا بيك يا خيو، بحياة بيك ولا توي توي. اسمعوا، لا انت وياه وياه، ما بدي ولا همسة ولا حركة ولا نفس، والا والله العظيم تعتبروا رفيقكم صار بخبر كان. فهمانين؟ تعالوا مشي قدامي، مشي قدامي، ما بدي ولا حركة ولا تلميح. تفتح الباب، افتح، افتح. مساء الخير جان. اهلين ابو. شوفي شو القصة؟ سمعنا خبط وعياط. لا ما في شيء، بس دق تريكس وغشينا. هي على تلعب شدة. عم نلعب شدة. إيه. تشرب قهوة؟ يلا بلا. والله رعبتني، أنا مو متذكر وين خبيتها. مو متذكر؟ يا إما بتتذكر يا إما بدي فرغه براسك أنت ورفقاتك وعلي وعلى أعدائي. بعدها ثلاثة. راح أبلش بالعد. واحد. يا شحميتك يا اثنين. ثلاثة. المكان محاصر، سلموا أنفسكم، ما في داعي للهرب. على الغرفة، على الغرفة، فوت على الغرفة. جوا جوا. تعال فوت فوت. يطلع مين يا عمي؟ عندك أنت وياه ولا حركة ولا؟ زت سلاحك. اهلا بالمعلم زنجبيل. لازم تعرف انه ما حدا بيفلت من قبضة العدالة، لا انت ولا رجالك ولا السم الهاري اللي عم توزعه على الناس. على المخفر انت وياه. يا سيدي ما في دليل، لانه الشنطة معن مو معنا، يعني هن المجرمين مو نحن. فشرت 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 يا سيدي، والله فشرت يا سيدي، عرفت كيف؟ وهذا الشنطة وهن المجروحين ونحن ولا شيء. خلاص انت وياه، وانت ولا زنجبيل، نحن كنا عرفانين كل شيء ومراقبين الوضع ومنتظرين لحتى تتجمعوا مشان نقبض عليكم متلبسين. شحطوه! بلا شحطوه، هذا حيوان اجى لحاله. شو اسمه هذا؟ شو اسمه؟ شو اسمه؟ شو اسمه؟ شو اسمه؟ شرشبيل. شرشبيل. شرشبيل حيوان، يا حيوان لا يا سيدي. بس مشان موضوع الشنطة، إذا بتلاقوا لنا إياها سيدي، والله تعذبنا كثير ما كنا نلاقيها، شو بدنا نساوي؟ الشنطة صارت معنا، سلقيناها امبارح لما حضرتك رميتها من على البرندة. برافو عليكي. وبدي منكم شغلة. شو؟ فولي مشاكل شوي، ما عندي شغل غيركم أنا. وحياة أمك يا سيدي أنا كنت عرفان بهالحالة، وأني شجعت الشباب وقلت لهم لازم نصبر يا سيدي، وصبرنا. لذلك قلت لهم اصبروا وتجلدوا. ربطناهم يا سيدي، كتفناهم، نطينا عليهم قمز قمز يا سيدي. وقمزنا سيدي. نعم إيه بالله قمزنا. هذا الكذاب مزبوط يا سيدي، قمزنا كلنا، بس مروان ده شرب كثير، هذا مخدرات، عرفت كيف؟ وهذا كمان ده، أنا بالله كانوا شوي هيك، هذا الكيس ما خلصته، عرفت كيف؟ هو هذا خلص ولا أنا ما خلصت. تعاطي؟ إيه بالله. قدامي على المغفر. الله لا يوفقك يا غسان.